السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم. في الفيديو ما قبل الأخير ديال لو موديول ميرشانديزينغ غادي نشوفوا فيه لي راسيو فينانسي في لا ميزور ديفيكاسيتي دان بوين دو فونت. الوغ سبقوا شفنا دي فورمول دو باج، شفنا لي راسيو كوميرسيو. اليوم غادي نشوفوا لي راسيو فينانسي، وكيف العاده باش تشوفوا جميع الفيديوهات ديال لو ميرشانديزينغ راه خليت لكم لو لين في لا ديسكريبسيون، غادي تكليكيو عليه غيعطيكم جميع الفيديوهات ديال الميرشانديزينغ بالترتيب. ايضا خليت لكم لو لين ديال لا باج فيسبوك. دونك غادي نبداو لي راسيو فينانسي. كنت سبق وقلت لكم انه الفرق ما بين لي راسيو فينانسي ولي راسيو كوميرسيو انه الكوميرسيو ماشي دائما كيعطوني اون ديرام، ماشي دائما بفلوس، ولكن لي راسيو فينانسي راه كيكونوا يعني الغرض في شحال غيدخل ليا هذاك التنظيم اللي انا درت. داكوغ، كاينه لا برودكتيفيتي وكاينه لا رونتابيليتي. الفرق بيناتهم دونك برودكتيفيتي يعني انا كندخل الفلوس، يعني كنبيع، وهذا لا يعني انني كنربح، ولكن الا كانت لا رونتابيليتي كبيره هذاك يعني انني كنربح. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. برودكتيفيتي واش انا كنبيع ديجا، واش الناس كيشريو من عندي، حيت الا كانوا الناس كيشريو عندي هذا لا يعني انني كنربح، لان نقدر انا ما نكونش داير واحد لا مارج ديال الربح كبيره، ولكن الا كانت لا رونتابيليتي كبيره هذاك يعني ان الربح ديالي كبير. داكوغ، لهذا البرودكتيفيتي غتكون عندها علاقه بلو شيفر دافير، الكميه اللي كنبيع وشحال كندخل من المبيعات، و لا رونتابيليتي غيكون عندها علاقه بلو بينيفيس يعني بالربح. هاد لا برودكتيفيتي والرونتابيليتي هادو هما لي دو راسيو فينانسي، ممكن نديروهم بور لو غيون، يعني هذاك الغيون اللي كنحط فيه البرودوي شحال كيدخل ليا، ولا بور لو ماغازان يعني نشوف هذيك ليسباس دو فونت يعني المساحه ديال البيع شحال كتدخل ليا. دونك الفرق بين الغيون والماغازان ان الغيون غادي يكون بالمتر، يعني شحال كندخل من درهم في مترو ديال الغيون، ولا غادي يكون بالمتر كاري بالنسبه للماغازان، يعني مثلا في 2 متر كاري شحال كندخل ديال الفلوس. دونك بور لو غيون كنسميو ايضا مثلا برودكتيفيتي لينيير او لا رونتابيليتي لينيير، والبرودكتيفيتي ديال الماغازان كتخرج لنا بالمتر كاري. دونك سهل الحساب، سهل جدا، تطبيق عددي مباشر. باش نلقى لا برودكتيفيتي كندير لو شيفر دافير وكنقسمو على ال دي. ال دي هو لينيير ديفلوبي، كنا شفناه كيساوي لو لينيير او سول فوا لو نومبر دو نيفو، كنا شفناه في الحساب ديال الكاباسيتي دو ستوكاج. دونك ملي غيخرج ليا مثلا 300 400 500 غندير 500 درهم باغ متر، يعني كل مترو في هذاك الغايه كندخل فيه مثلا 500، كنبيع فيه 500 درهم ديال المنتوجات. هذا ماشي الربح، ولكن شحال كنبيع. الا بغيت نشوف بور لو ماغازان كندير لو شيفر دافير مقسوم على لا سورفاس ديالها، لا سورفاس دو فونت اللي حط فيه انا هذاك الغايه، وكندير درهم مثلا خرجت ليا 300 غادي ندير 300 درهم باغ متر كاري، يعني كل متر كاري في الماغازان كندخل فيه 300 درهم. ولي راسو دائما كو سا سوا كوميرسيو ولا فينانسي كيصلحوا ليا باش ندير دي ميزور، باش نشوف واش مثلا هذاك اللينيير نبدل فيه شي حاجه، ولا نقص من المساحه اللي حاط فيها انا لي غيا ولا لا. داكوغ، هذه لا برودكتيفيتي. لا رونتابيليتي تقريبا راه نفس الحاجه، غير هنا ما كنخدموش بلو شيفر دافير، كنخدم بلو بينيفيس، يعني هذاك الربح اللي كندخل انا. لو بينيفيس راه شفنا كيفاش كنحسبوه في لي فورمول دو باز، وكنقسموه على لو ال دي لو لينيير ديفلوبي، حتى هو كنديروا ليه درهم باغ متر الا كنا في لو غيان. الا كنا عطاونا المتر كاري يعني المساحه ديال ديك البلاصه اللي كندير فيها انا لا فونت اللي حط فيها الغوندول، راه غندير البينيفيس على لا سورفاس اللي عطيني، وغادي يعطيني درهم باغ متر كاري. الا لاحظتوا راه ساهلين بزاف. بعض المرات كتلقاو انهم كيقولوا لكم روندمون، الروندمون يعني به لا برودكتيفيتي. داكوغ، دونك هادو هما لي دو راسيو فينانسي. كاين بور لو غيان يعني كيخرج ليا درهم باغ متر، ضروري نديرو هاد درهم باغ متر لان ضروري كنديرو الوحده، لان الشيفر دافير كيكون بالدرهم، ال دي كيكون بالمتر، دونك درهم باغ متر. السورفاس كتكون بالمتر كاري، هذا كيكون بالدرهم، دونك درهم باغ متر كاري. دونك راه نفس الشيء. داكوغ، دابا غادي نشوفوا غير واحد ليكزامبل، ما غاديش نديرو فيه تمرين حاليا، تنخدموا التمرين من بعد. غادي نشوفوا غير اكزامبل ابليكاسيون ديريكت. دونك اكزامبل قال لك لو لينيير ديفلوبي هو 20 مترو، لو شيفر دافير هو 5000 درهم مثلا في واحد الشهر ولا في واحد الاسبوع. دونك باش نلقى لا برودكتيفيتي دو غيان يعني هادي، اش غادي ندير ديال الغيان، غادي ندير لو سي ا مقسوم على ال دي. بعض المرات كنسميوها برودكتيفيتي لينيير لانني كنحسب في لينيير. داكوغ، غادي ندير هاد الفورمول لو شيفر دافير مقسوم على ال دي، 5000 مقسوم على 20 غتعطيني 250 درهم باغ متر، يعني كل متر في هذاك الغيان كيدخل ليا كنبيع فيه 250 درهم. داكوغ، الا مثلا غادي ندير بالبينيفيس غادي يعني ليا انني كل متر كنربح فيه مثلا 100 درهم اولا 50 درهم.
داكوغ. هذا هو الفرق بين البرودكتيفيتي و لا رونتابيليتي. دونك هادو هما لي راسيو فينانسي راه ساهلين بزاف وفرصه باش نربحوا النقط. دابا غادي نشوفوا غير واحد دو زوتر راسيو اولا دي زانديس اللي عندهم علاقه بلي راسيو فينانسي ولكن ما كيتحطوش بزاف في الامتحانات. كاين لو تو دو رونتابيليتي دو لانفستيسمون تي ار اي، يعني تو رونتابيليتي انفستيسمون. هاد لو تي ار اي يعني الرونتابيليتي ديال واحد الاستثمار. مثلا انا درت واحد المشروع بغيت نشوف لو تو دو رونتابيليتي، شحال نسبه الربح في هذاك المشروع. اش كندير لو بينيفيس نت وكنقسمو على لي كابيتو انفيستي، يعني شحال انا حطيت ديال الفلوس في هذاك الانفستيسمون. شنو هو لو بينيفيس نت؟ هو لو بينيفيس بروت، راه شفنا كيفاش كنحسبوه في الفيديو ديال الفورمول دو باز، ناقص لو مونطون دو لامبو سور سوسيتي. هاد الياس كيكونوا عاطينو لينا في التمرين، لان حنا ماشي جيستيون اولا تكنيسيان كونطابل باش نخدموه، كيكون معطي لينا في التمرين حنا كتكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس. دونك هذا هو البينيفيس نت، كنحطوه هنا وكنقسمو على لي كابيتو انفيستي. لي كابيتو انفيستي حتى هما كيكونوا عاطينهم لينا في التمرين الا تعطى هاد الفورمول، ما كتعطاش بزاف. داكوغ. كاين ايضا لانديس دو رونتابيليتي اولا ليير، هذه هي الفورمول ديالو. هذه فورمول مبسطه. دونك كيساوي لو بري دو فونت موان لو بري داشا ديال واحد البرودوي فوا لا كونتيتي فوندو اللي بات دورون ان موا ولا اون اني، وكنضربوه في لو سي ار. هذا هو الكوفيسيون دو روتاسيون، كنا شفناه كيفاش كنحسبوه في لي راسيو كوميرسيو، وكنقسم على ال دي فوا 1000. الفورمول كتعطى بحال هكا. غادي نبسطوها غتولي رونتابيليتي لينيير فوا سي ار على 1000. بحالاش درت؟ بحال حيدت هادي وحيدت هادي وحيدت هادي وعوضتهم برونتابيليتي لينيير. علاش؟ لان هاد الرونتابيليتي لينيير راه هي هاد الرونتابيليتي اللي شفنا هنايا، الرونتابيليتي بور لو غيان ياك. اشنو كتساوي؟ كتساوي بري دو فونت موان لو بري داشا. اش كتعني هاد بري دو فونت موان بري داشا؟ هذا راه هو البينيفيس ولكن اونيتير، لا مارج بروت اونيتير. الا ضربتها في لا كونتيتي فوندو غتولي كتساوي البينيفيس بروت. البينيفيس بروت مقسوم على ال دي راه هو هاد لا رونتابيليتي لينيير او لا رونتابيليتي بور لو غيان. داكوغ. دونك غادي نحطها هنايا بحال حيت هاد البري دو فونت قسم منو البري داشا وضربته في لا كونتيتي فوندو كيعطيني البينيفيس، قسمته على ال دي غيعطيني الرونتابيليتي لينيير. غنكون هي حسبتها ديجا بحال هكا، مثلا ديجا خدمتها في التمرين ياك. غادي ندير غير لا رونتابيليتي لينيير فوا لو كويفيسيون دو روتاسيون مقسوم على 1000. داكوغ. دونك سوا ندير هكا، الا ما كانش دابا في التمرين نقدر ما يكونش عندك بري دو فونت و بري داشا هكا مفرقين. الا كنتي انت ديجا خدم في التمرين الرونتابيليتي لينيير يعني هاد الغاسيو هذا، راه غادي تحطها هنا وتضربها في الكويفيسيون دو روتاسيون نقسم على 1000. علاش انا قلت نديرهم؟ لان ما تعرف التمرين في الاخير تكون انت مثلا حسبتي الرونتابيليتي لينيير، حسبتي الكويفيسيون دو روتاسيون، ويقول لك حسب لانديس دو رونتابيليتي وانت ما عارفش الفورمول ديالو. الا قالوه لك غادي دير الرونتابيليتي لينيير ديجا حسبها فوا لو كويفيسيون دو روتاسيون وتقسم على 1000. هذا راه غير شرح كيفاش جبنا هاد الرونتابيليتي لينيير وعوضنا بها هاد البري دو فونت موان بري داشا فا كونتيتي فوندو مقسوم على ال تي. دونك هادو كانوا دو راسيو ما كيتحطوش بزاف ولكن كاينين في لو كور، لهذا انا قررت نديرهم لكم في هاد لا فيديو هادي. وهكا غادي نكونوا سالينا لي راسيو فينونسي. راه كيف ما شفتوا تطبيق عددي، تحفظ غير لا فورمول كلشي غيكون عندك في التمرين. داكوغ، ما كاين لا بياج لا حتى شي حاجه. دونك هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو ديال اليوم. غتبقى لينا اخر حاجه هي لانديس دو سونسيبيليتي، غادي نشوفوها في الفيديو القادمه ان شاء الله. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.